بصراحة بالنسبة لي أنا نكون أكثر ربح فرحت به، خاطر في phase كي هذه وداخل أنت ب -2 و -3 مع الجمعيات الأخرين. Donc اليوم ou bien تعمل 3 points باش تخليك تقعد في ال course، والا قدر الله défaite ولا match nul ينجم يبعدك ويدخلك في ال doute وكل. donc اليوم هذا اللي حاجتنا به صار، ما كانش ماتش سهل، الناس كلنا نعرف اللي باجا في ال période هذه في dynamique كبيرة برشا، offensivement عندها potentiel كبير برشا. donc هذوما الماتشات المعادلة صعيبه، انك تحب تطلع l'attaque، en même temps تعرف adversaire à tout moment ينجم معناها يقلقك، ينجم يستغل ال transition. donc هذاك علاش اليوم من حاجة باهيه كنا حتى مشينا l'attaque mais كنا équilibrés، ما هبلناش كما نقولوا بلغه الكوره، كنا calmes. وصلنا توا ولينا نعرفوا اللي à tout moment نجم نماركيو. c'est vrai ضيعنا اليوم، تشوف جاونا بصراحة معناها جاونا 6 ولا 5 ولا 6 occasions nettes ما ضيعناهم. l'adversaire يظهر à part les balles arrêtées ما جاتهمش معناها كور nettes. donc bravo الملاعبيه اللي مرة اخرى وراو اللي راهم ما يساوموش وما ما يحسبوش مع جمعيتهم. donc توا نتصور كل حد يعرف اللي وصلنا palier باهي، في dynamique باهي، الناس الكل ماناش مستعدين باش نلاشيو facilement، خاطر نعرفوا اللي تعدينا بيه وكيفاش وصلنا باش هكا معنا. donc mais نعاود نقول كي ربحنا اليوم، mais مازلت عندنا برشا برشا نقايص لازمنا نصلحوهم اذا كان نحبوا نقعدوا في ال peloton الفوق معناها. donc mais ديما تصلح وانت رابح خير من اللي قدر الله في défaite ولا. donc bravo للملاعبيه اللي وراو اللي راهو وقت في les moments صعاب نبدا نلقاهم، معناها وقت نبداو حاجنا بهم نلقاهم. نشوف انا راني l'entraîneur ماذا به يبدا عنده choix صعيب في كي تبدا كلها موجودة خير من اللي ما عندك حتى حد. و malgré كنت تحكي انت عندي ثلاثة ملاعبيه في l'équipe nationale وعندنا سابو مضروب، زهير مريض، donc وانت والناس الكل تعرف l'effectif بطبيعته. donc مع هذا عملنا طرح كبير. بصراحة تو الناس الكل فهمت اللي راهو surtout الملاعبيه توصلوا ال message، راهو اللي يستحق يلعب يلعب، تلعب ماتش باهي تقعد تلعب. donc ما يظهر لي هذا message وصل للملاعبيه، فهموا اللي يحب ينحي بلاصتو يلزم يخدم double و triple، وهذاك اللي صاير، وفي الاخر niveau يطلع، وبرافو ليهم.